فالمحفل اللي يفرح القلب والعين في ليلة زانت وذاع ذاع سعادة. يا مرحبا وليلة عند السفارين عد المزون اللي يدندر عادة عد المزون اللي يدندر عادة. مبروك باسمي واسمك.
تموت بحسدا. يا مرحبا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. حفلنا الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحييكم في حفل زواج الشاب سامي بن سفر السواط في هذه الليلة المباركة بإذن الله، ونقول لهما بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. خير بداية لكل بداية آيات من الذكر الحكيم يتلوها الشاب سلطان بن حمد الصواط. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر، ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما، وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ويكفر عنهم سيئاتهم، وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. الشكر لله سبحانه وتعالى، فله الحمد وله الثناء كما يليق بوجهه وعظيم سلطانه. أصالة عن نفسي ونيابة عن عريس هذه الليلة الشاب سامي بن سفر السواط وأفراد أسرته وخامس السفارين خاصة وقبيلة الصوت عامة، نتقدم بالشكر والعرفان لجميع من لبى دعوتنا وشاركنا فرحتنا في هذه الليلة السعيدة، ونشكر كل من تكبد عناء السفر لحضور حفلنا. إن الكلمات لتعجز عن شكرنا لكم على حضوركم وتشريفكم، وعن التعبير عن صدق مشاعركم الأصيلة والأخوية. نسأل الله تعالى أن يجعل أيامنا وأيامكم عامرة بالأفراح والمسرات، وأن يحفظ بلادنا وبلاد المسلمين من كل مكروه، وأن يديم علينا نعمة الأمن والأمان بقيادة خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود وسمو ولي عهده صاحب السمو الملكي الأمير مقرن بن عبد العزيز، وسمو ولي العهد صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن نايف بن عبد العزيز. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. حفلنا الكريم الآن مع شيلة مهداة من الشاعر المتميز عبد الرحمن بن سعيد الصواط لعريس هذه الليلة الشاب سامي بن سفر الصواط. فالمحفل ليفرح القلب والعين في ليلة زانت وذاع ذاع سعادة، يا مرحبا وهليل عند السفارين، عد فمحفلا ليفرح القلب والعين في ليلة
نبتت وفا واللي زرعها حصدها مبروك باسمي واسمك المهني وعسى حياتك اللي ربتها من شاعر موجود في العسر واللين يوم ان بعض الناس محدم فقدها يمشي على درب الرجال الوفيين ولا الحسد كذا موت بحسدها مبروك باسمي واسمك المهني.
كتبت موت بحسدا. أجمل تحية مغلفة بالورد ومعطرة بذهن العود إلى ضيوفنا الكرام. والآن مع شيل الأستاذ عبد الله بن حماد الصوات لمشاركة مجموعة من الشباب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير، اللهم بارك لهما واجمع بينهما في خير. مرحبا، حياكم الله. يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 سلام ردية وفاء لأهل المكارم والوفاء، عدد ما هلت مزون السحب وانبل الثرى. سلام ردية وفاء لأهل المكارم والوفاء، عدد ما هلت مزون السحب وابتل الثرى. يا مرحبا تغيب باللي حضر واللي نفى، قايلة ويعدل لسان أبو براء. هذه قصيدة عالمية جات والشر انطفى، صنعت قايلة ويبدعها لسان أبو البراء. صنعت قايلة ويبدعها لسان أبو البراء. مبروك يا سامي ولد خالي وعرسك محتفى، مبروك والحفلة ما هي للبيع ولا المشترى. مبروك والحفلة ما هي للبيع ولا المشترى. حنا ذوي صنعت معروفين ما نمشي قفا، نمشي على قدام واللي نجهله يقعد ورا. نمشي على قدام واللي نجهله يقعد ورا. حنا ذوي صنات معروفين ما نمشي قفا، نمشي على قدام واللي نجهله يقعد ورا. نمشي على قدام واللي نجهله يقعد ورا. يا مرحبا بل العصيب وكل رجل شرفا، يا مرحبا باللي حضر، يا مرحبا باللي درى. يا مرحبا باللي حضر، يا مرحبا باللي درى. ربعي ذوي صنات تاج عزوتي أفا أفا، إليان صيت الرجل منهم عن ذراع شمرا. إليان صيت الرجل منهم عن ذراع شمرا. ربعي ذوي سفراني يجلون المعادي لا جفا، ربعي ذوي سفراني يرجال لكم ستر وذرا. ربعي ذوي سفراني يرجال لكم ربعي ذوي سبراني يجلون المعاد لا جفا، ربعي ذوي سبراني ربعي ذوي سبراني يرجال لكم ستر وذرا. ربعي ذوي سبراني يرجال لكم ستر وذرا. ماني بنا قد القبائل بس سبحكم وصفا، قبيلة الاصوات معروفين والساري سرا. قبيلة الاصوات معروفين والساري سرا. ماني بنا قد القبائل بس سبحكم وصفا، قبيلة الاصوات معروفين والساري سرا. قبيلة الاصوات معروفين والساري سرا. تمت وصلى الله على المبعوث فينا المصطفى، وبحمد الله وارفع يديني لفضله واشكره. وبحمد الله وارفع يديني لفضله واشكره. تمت وصلى الله على المبعوث فينا المصطفى، وبحمد الله وارفع يديني لفضله واشكره. وبحمد الله وارفع يديني لفضله واشكره. سلامتكم. حفلنا الكريم يشاركنا في هذه المناسبة السعيدة الشاعر عتيق بن جابر السلمي، فليتفضل مشكورا بإلقاء هذه القصيدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميع. حبيت أبارك لأخوي صديقي العزيز سامي الصوات بمناسبة حفل زفافه الليلة، وأقول كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. في الحقيقة رتبت كم بيت في وقت قصير حبيت أشارك فيها في حفلكم الليلة إن شاء الله. بسم الله أبدأ فالقراح الزلالي، واكتب على بيض الورق ألف مبروك. مبروك يا سامي بعد جام جالي في حفلك الليلة ولا دوني يشكوك. يا ابن السواط الليل عقبها
ليالي عساه بالأفراح عامر وانا اخوك يا خير من رافقت يا عز غالي يا ابن الرجال اللي مع الجزلة اشروك من لابة العتبان والراس عالي ما فيه لا تارك ولا فيه متروك لابة مداها فوق روس الجبال يفخر بها عمك ويفخر بها ابوك قلته وانا للعذب تارد حبالي ربعي سليم وكل ميدان مسبوك يفنى القلم ما طال فيهم مقالي عز الرجال اللي بهالقول محبوك جيتك أبارك لأن هذا منالي أفرح معك وأفرح مع رجال سموك سلامتكم. ويستمر الشعر في إبراز هذه المناسبة وقصيدة شعرية أخرى للشاعر علوش بن عايض البقمي فليتفضل. السلام عليكم، مساكم الله بالخير جميع. نبارك لأخوي سامي نقول كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لهما وبارك لهما واجمع بينهم بخير. سلام لأهل الطيب والجود والكار اللابه اللي من نصاها حمدها اعتيبها الهيلة بعدين الأنظار فالعرف المعروف محد نقدها أهل الكرم والعود عطرين الأذكار حتى المسير في كرمها حسدها وأهل الدلال اللي على صافي النار وأهل الوجيه اللي يتبشر سعدها وأهل الخيول اللي على كل مضمار تنطح إعداها ما ترد جهدها للجار عز وللعدا شر الأشرار واللي زبنها للصعيبة وجدها افعولهم ترسي كما ضلع سنجار مثل الجبال اللي كبار عمدها من بعدها مبروك يا نسل الأحرار عسى حياتك ما تصادف نكدها عم الفرح من فرحتك كل الأقطار وهاضت مشاعرنا ودندن رعدها وصخرت القيفان شعري والأفكار وطوقتها بالجزل محد نقدها من شان سامي وابو سامي والأخيار جبت البيوت النادرة في وعدها سامي ولد سفر لي شبة النار كساب نعمل المراجل ولدها وابوه غيث الملتجي سر وجهار شجيع قوم في المواقف سندها يمناه ما تكسر عن الضيف والجار عوايد بالطيب كل شهدها سفر مواقيف عظيمات وكبار من روس قوم تضهد اللي ضهدها صناهته اللي يعتلوا قبل مهار يوم السنين الأولى في مهدها خيالهم ينطح صعيبات الأخطار وعدوهم عينه تزايد رمدها وأنا من سهوم المنايا لي صار قبيل تنتكسر عداها وحدها سموا البقوم اللي عمن كل الأبصار خيالهم حظ المنية وردها ما ذكر فينا اللي هقويهم قصار بالطيب والمعروف معد النقدها واختامها صلوا على سيد الأبرار إعداد ما نشت وهلت بردها سلامتكم عذرونا على القصور. ومسك الختام شيلة مهداه من الشاعر الكبير تركي بن رجا الصوات. الويفة لأهل الويفة ما هو خسارة والمدايع ما تلي قل بهالها والفكر من دون ربعي شب نارة والمهمة تثقل لها جمالها I'm
الحفل الكريم. والآن يتفضل خالد عز الدين وجماعته بتقديم هدية عبارة عن رشاش وسيف، وليتقدم الأستاذ خالد عز الدين ويوسف محنون.
ضيوفنا الكرام، والآن مع تكريم المشاركين في هذا الحفل وهدايا خاصة من الشاب سامي بن سفر الصوات، وهم أولا الشيخ عبد الله بن معيوض الصوات شيخ قبيلة الصوطة، فليتفضل. هدية خاصة لقناة الساحة يستلمها نيابة عنهم محمد القصير. وهدية لمكتب القصير يتسلمها الأستاذ محمد بن مستور القصير. هدية للشاعر أحمد بن حامد الصواط. هدية للشاعر علوش بن عايض البقمي. هدية للشاعر عتيق بن جابر السلمي. هدية للشاعر تركي بن رجا الصواط. هدية للشاعر عبد الرحمن بن سعيد الصواط. هدية للأستاذ عبد الله حماد الصواط. حفظنا الكريم، نشكر لكم حضوركم وتشريفكم، وإلى لقاء آخر في حفلات سعيدة بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.